السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وتوقعات مسلسل اليتيم الحلقة رقم 21. نبدأ بس ما ننساش في البداية نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل جديد. عالية بعد ما راحت لعرسان في الدكان علشان تطمن عليه، وعرسان بيقول لها إن هو خلاص قرر إن هو لازم يروح للزعيم علشان يطلبها رسمي علشان يرتاح من الموضوع ده. وهي بتقول له أنا قلقانة وخايفة إن أبويا ما يوافقش. وهو بيقول لها لكل لكل مقام مقال. بيقول لها امشي علشان محدش يشوفنا، لكن في الوقت ده أبو عروم بيبقى معدي وبيشوفها وهي واقفة بس ما بيعرفش إنها هي. وهي بتمشي وهي كمان مرعوبة لا يكون عارفها. عرسان بيبقى قاعد في المحل يفكر، يا ترى هو شافها وعرفها ولا معرفهاش، بس بيقول خلاص إن هو خلاص لازم يروح للزعيم علشان يطلبها رسمي. أم جابر بتتكلم مع جابر وبتقول له لازم تروح لليوسباشي وتخليه يرجع لك الورق تاني اللي انت اتنازلت بيه، وتشوف هنحل المشكلة بتاعت ابنك دي ازاي. بيقول لها ما اقدرش وما عادش ينفع خلاص، لان انا اتنازلت رسمي وما عادش ينفع ان انا ارجع في كلامي. بتقول له انت كده خلصت كل حاجة وبوظت الدنيا. عرسان بيروح للزعيم علشان يطلب منه ايد عالية. وفي الوقت ده بيقول له خير يا عرسان، عايز ايه؟ بيقول له انا كنت عايز اطلب منك طلب بس يا ريت ما تحرجنيش. بيقول له اطلب ونشوف. بيقول له كنت عاوز اتجوز بنتك عالية. بيقول له بنت انا عالية وانت تعرفها منين؟ يقول له انا ما اعرفهاش، بس انا بسمع عنها كل خير. الزعيم بيقول له طب لما اجي احط ايدي في ايد مين؟ بيقول له ابو النور هيجي يتقدم لك وهيحط ايده في ايدك. بيقول له بس ابو النور مش ابوك وانت مالكش اصل ولا فصل. انا هحط ايدي في ايد واحد ملوش اصل ولا فصل. يعني انا مش موافق على الجوازة دي، والموضوع ده تنساه من دماغك خالص وما تفكرش فيه نهائي. ولو فكرت فيه او جبت سيرة لحد انا مش هسيبك، وساعتها هطردك من الحارة. بس عرسان ما بيسكتش وبيقول له ليه يا زعيم، ايه المشكلة؟ انا بشتغل وهجيب بيت وهعمل كل حاجة علشان اسعدها، ايه المشكلة؟ المشكلة اللي عندي، وبعدين المفروض تاخد رأيها قبل ما تاخد قرار زي كده. الزعيم بيقول له انت ازاي بتتكلم معايا كده؟ انا اخذ رأي بنتي هتتجوز مين ولا مش هتتجوز مين؟ لا طبعا. وبعدين عمرها ما هتوافق بيك. رفضت العقيد أبو عروم. بيقول له بس أنا علمت عليه، والعقيد أبو عروم ما يقدرش يتنفس معايا، يعني أنا أولى منه بيها وأنا أقوى منه، وصدقني هتبقى مبسوطة معايا، وأنا هقدر أحميها كويس من أي حد. بيقول له أنت شايف نفسك تقدر تحميها؟ بيقول له أيوة، بس أنت كلمها وشوف رأيها إيه. يقول له اعتبر نفسك ما اتكلمتش ولا قلت اي حاجة ويلا اطلع بره، مش عايز اشوف وشك تاني. سعدية بتروح له بعد ما عرسان بيمشي وبتقول له ان هو كان عاوز ايه. بيقول لها جاي عايز يطلب ايد عالية. انا بستغرب جدا. بتقول له اليتيم عايز ياخد بنت الزعيم ازاي؟ قال له انا ما انا برضه ما وافقتش. قال له العجيب ان ابو عروم طلبها وانا برضه ما وافقتش. وبيقول لها بيقول لعالية تعالي عرسان تعرفيه؟ بتقول له أيوة. بيقول لي جاي وعايز يطلب إيدك. بتقول له ماشي. وبعدين بيقول لها بس أنا رفضته وخليته يمشي. بتقول له بس أنا عايز أتجوزه. بيقول لها أنت بتقولي إيه؟ أنت تعرفيه قبل كده؟ بتقول له لأ، بس أنا شفته لما قابلناه أنا وخالتي، وكان يعني زقني بس كده. هو بصراحة راجل ومحترم وقوي جدا. بيقول لها على العموم أنا رفضته ومش موافق على الجوازة دي. فبتقول له ليه؟ بس هو شكله كويس. ويقول لها أنت مالك؟ أنت إزاي أنت عايزة تتجوزي واحد يتيم لا ليه لقيط، لا ليه فصل ولا أصل، ولا نعرف عنه أي شيء غير كمان إنه هيقدر يصرف عليك إزاي ويعيشك العيشة اللي أنت عايشاها. هنا بتقول له مش مهم عندي كل الكلام ده، المهم إن أنا موافقة بيه وأنا عايزة أتجوزه. بيقول لها أنت اتجننتي؟ عايزة تتجوزي واحد يتيم غلبان ملوش أي قيمة؟ أنت باين عليك اتجننتي. بيقول لها أنت من هنا ورايح ملكيش خروج بره البيت. عرسان بيروح يقعد قاعدة مع أمه. بتقول له إيه اللي أنت عملته ده؟ أنت إزاي تروح تتقدم لبنت الزعيم؟
بيقول لها ليه أنا مش بهش. بتقول له أنت زينة الرجالة وأحسن واحد في الدنيا. وأبوه بيقول له أنت أشجع راجل في الوجود وأنا بحبك يا عرسان، بس اللي أنت عملته ده غلط، استعجلت، المفروض كنت ترجع لينا ونتكلم بعد كده، شو نشوف أبوها هيرضى ولا مش هيرضى. وأنت كده دخلت نفسك في مشاكل وما تعرفش إيه اللي هيحصل بعد كده. طبعا دي كانت نهاية الحلقة 21، والأحداث بتشتعل في هذا التوقيت. إلى اللقاء في الحلقة القادمة، أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.